كان عنده واحد 23 وانا كان عندي 19 ans. Après وليت ندير تليفونات متخبيه parce que بابا ما كانش يبغي تليفونات، يقول لي تتزوجي وراجلك يدير لك تليفون. وليت ندير تليفونات متخبيه. شا وليت ندير؟ كي هكا يتلاقاو دارنا عندي تليفون ولا نروح نخون تليفون، نخون تليفون من عند عمتي باش نعيط له، ولا كاع ما تلاقيتش من عند عمتي نروح نخون دراهم. وصلت وين نخون دراهم لدارنا. Après وليت تاني نهرب. شاف بابا كيما هكا، ماشي خطرة ماشي زوج ماشي ثلاثة، ولاو يتصاوب بزاف المشاكل ولاو وليت ما نسمعش لدارنا الهضرة، هما يقولوا لي حاجة انا نروح ندير حاجة واحدة أخرى، ما وليت كاع ندير عليهم. مهم ما نخسروش وصاي. Après قعدت معاه هكاك واحد 5 سنين وانا في هذيك الحالة، بابا معايا يضربني معايا والو والو ما نديش عليه. وصل واحد النهار بابا صاي قال لي تبريت منك، بريت ما تعرفيني ما نعرفك ما. هذيك الدقيقة أنا ما حسيتش بيها، عرفت بلي أنا غلطت، ما قلت بلي ما غلطت parce que ما كنتش نخرج، وليت كي هكا نخرج مع بابا ولا نخرج مع عماتي، نقول نشوف كاش واحدة مع صاحبتها نقول كان غير راني في بلاصتهم ولا فهمتي. Donc كنت قاعدة غير في الدار وجاني هذا، وليت أي حاجة يقولها لي نديرها، المهم نهضر معاه. بدا مني قال لي صاي ما تزيديش تهضري معايا، ما تعرفيني ما نعرفك ما. وانا بحكم ماما كانت عايشة في المغرب، خدم لي passeport بعثني عندها. شحال كان عندك من عام؟ شحال كان عندك من عام؟ 19، قولي 18 19. طلعت عند ماما ولا يقول عمتي ما تهضروش معاها، ما تزيدوش زعما تهضروا معاها ولا تحوسوا عليها، ولا لو كان نسمع كاش وحده هضرت معاها ما تهضرش معايا. ومساكين هكاك ويعيطوا لي ويهضروا معايا بتخبي عليه. Après تزوجت معيت هكا نبعث لها في les messages، معيت نقول لها حضر ولا غير نجي نشوفك ولا توحشك والو، يقولها ليا la vue ما يشوفنيش. Après كي تزوجت هكا الناس راجلي يسقسوني عليه وين راه، لا باباك ما يبانش، ما بغيتش كلي نحكي لهم الحكاية نيشان فهمتي، نقول لهم ما تفاهمتش مع مرت بابا وصاي، كل واحد شد حده. كي رحت كي تزوجت منا زادت عندي بنت، قلت عسى ربي كيشوف. وين تزوجتي بصح؟ تزوجت انا في وهران. شحال قعدتي في المروك؟ قعدت واحد قولي 4 سنين. 4 سنين. فهادوك 4 سنين كل يوم نبعث له ميساجات ما يجاوبنيش عليهم والو، حاجة اللي ضرباته. وتزوجتي هو ولا شكون؟ لا واحد اخر. تزوجت واحد اخر. اي انا قلت بالك كي نتزوج واحد اخر بالك كي يشوف هكا عندي ولاد ولا يولي لي. والسيد شا صراله؟ صايته هو عاود حياته، فهمتي. هو شا كان به الدراهم، فهمتي كيفاه به الدراهم، parce que كنت نعطيه ما كنت حاجة اللي يقولها لي. قلت لك كنت ندي من دارنا، تخوني ندي من دارنا. واه وليت اي حاجة يقولها لي نديرها. المهم. المهم يهضر المهم معايا. يقعد معاك. بصح انا المهم يقعد معاك. voilà voilà، المهم فهمتي، شتي الوحدة كي ما تخرجش ما قاعدة غير، وفي الحقيقة تاع ربي زعما كنت عايشه واحد العيشة قد ما نقول لك عليها ما توصفش. après هو على جال هادي اللي كان يهضر معايا ويقعد معايا، فهمتي كيفاش؟ sinon ما زعما ما على بالهش بيا، فهمتي، ماشي كيما انا كنت نبغيه ولا هو بيه على الدراهم وصاي. تما عرفتي، après كنت أنا عارفه كي بلي ما تزوج- كانش يبغيك. لا، تما في هذاك الوقت كنت انا قلت كنت نقول يبغيني كيما انا راني نبغيه وهو يبغيني، فهمتي؟ mais راني نقول لك انا دركا كي درت عقلي وفهمتي اللي عرفت باللي كان غير على جال صوالح. après كي تزوجت قلت، كي زادت عندي طفله قلت بالك نروح لعندها يحن عليا، فهمتي، يسامحني. ورحت لعنده في le moment تاع العيد الصغير، قلت العيد الصغير باين بلي ما غاديش يرجعني. كي رحت ما تلاقيت غير عماتي، ما تلاقيتهاش هو، ما تلاقيتهاش، ما كانت في دار واحدة أخرى. كي عيطوا لعماتي قال لهم بلي ما يجيش. عيط لها عمي قال لها اللي بغاها يديها عندها وما تجيش لعندي للدار. ما قارحت له واحد اليومين 3 ايام وانا في هذيك الدار والو، ما جاش. عاود وليت للدار عجوزتي. من بعد ولا يقول عماتي الله يرحمهم ما ندخلش لهذيك الدار parce que هي دخلت ليها عليا انا. واه. جافي مشي حنين كاع. على بيها نقول لكم، على بيها نقول لكم ما تحوسوش على انسان راح وخلاكم. Ne cherchez pas à savoir والو، ما تحوسوش، خلاص راح خليك صاي، الله يسهل. اها. ابخي ما زدتش زعما قلت والله ما زدتش نحوس، يعني صاي مادام رحت لعندو تا للدار في العيد ورجعني، يعني ما راش باغي. علاه هو تزوج عاود حياته وكاع؟ عاود حياته كي كنت انا تما، كي كنت معاه وعاود حياته، فهمتي؟ بصح زعما jamais حسسني باللي في الحقيقة، jamais حسسني وجايب غراوين؟ باللي ما راش باغي. واه راه عندها 5 الله يبارك ضروري. انا اللي بغيت نوصلهم لشيرات ال message ونقول لهم بلي ما ديروش الغلطة اللي غلطت انايا. كي نقول لكم والديكم بلي ما ديروش هذيك الحاجة. سمعي انت وهي وهي وهو، حتى الشيرات اللي نهضر معاكم في ال privé اللي راكم تخلصوا les séances تاعكم، سمعي شفتي؟ يسمعوا لوالديهم، ماشي تتطفر وتقول يا ندمتي، parce que انا دروك ماتوا عماتي الله يرحمهم وهما اللي كانوا مربيني، ولا عيطت لهم ماما ما حضرتش لجنازتهم parce que خوفتي يحاوسني بسبة هذاك اللي كنت معاه. هو دروك راح عايش حياته وعاود حياته وتزوج وكاع، وانا والراجل دائما يغفروا له والمراة يمسح فيها كلش. voilà انا راجلي شحال ما خاطر يسقسيني يقول لي كيفاه علاه انتي بابا كان حاقد عليك كاع كيما هكا، وانا ما نجمش نقول لها على exact، غير قلت له كنت غير مع واحد وهو ما كانش طالع وصراو مشاكل وصايب. وراجل اللي تزوجتي انتي ولقيتيه par فيسبوك، بغيتيه كاع ولا والو؟ مسكين. لا بغيت parce que انا قعدت باش انا تزوجت، فهمتي؟ قعدت باش انا تزوجت. انا حد الان قلت لك ماتوا عماتي الله يرحمهم وما حضرتش لجنازتهم بسبب هذاك الشخص اللي بغيته. انا بغيته من قلبي وهو دار لي des problèmes كبار. فهمتيني؟ داني مشاكل كبار. انا غير اختصرت لك الحكاية، هذا ما كان، ما خلى فيا ما قال، ما خلى فيا ما دار، ما خلى فيا. وانا ما جبتيلاش الجاه ولا الامام تاع الجامع اللي يصلي فيه ولا؟ دخلوا فيها عماتي، دخلوا فيها عمومي، وما بغاش ما بغاش. انا بغيت غير نقول بلي انا ماني باغية والو من عندك، انا juste توحشتك، بغيت بناتي يعرفوا جدهم. C'est vrai que انا ماشي بنتك الحقانيه، بس والله لا انا بغيك. هادي انا اللي بغيت نقولها. راجل الام اكثر من الاب حي، فهمتي؟ انا c'est vrai انا غلطت، مانيش نقول بلي ما غلطتش، voilà. وما ننساش الخير اللي درته فيا، وما ننساش بلي كبرتني وقريتني، mais هذاك الراجل اللي كنت فيه. شحال عنده من عام؟ شكون هو؟ بابا فايت 60. وعقليته normal ولا شين؟ شين، شين بزاف، شين بزاف. ما كيما درت معاه ما صحيح، حطني في عينو صاي، ما بغاش. كيما درت معاه ما كان والو. انا اللي بغيت نوصل نقول لهم بلي les parents تاعكم يسمعوا لهم الهضرة، ماشي تتطفر ولا تهربوا من الدار ولا ما تلاقاو بها وين وتقولوا يا ريت لو كان، parce que une fois تخرجي من الدار صاي يولوا يديروا فيك الهضرة اللي كاينه واللي ما كايناش. انا نقول لهم باللي كي يقول لكم ما ديروش هذيك الحاجة ما ديروهاش، راهم عارفين مصلحتكم. انا دركا عندي زوج بنات وراني حاسه كي كانوا يقولوا لي ما ديريش هذيك الحاجة، انا كي كانوا يقولوا لي ما ديريش هذيك الحاجة نقول يكرهوني ما يبغونيش. سمعي انت وهي وهو. voilà، كنت نقول باللي يكرهوني، لا ما يبغونيش، وكان يبغوني كانوا خلوني نخرج. لو كان عيط له واش رايك نعيط له؟ نسيو ما تحسيش نسيو، parce que واحد الخطرة عيط لها راجلي، قال له باللي voilà، قال لها انا راجل فلانه، قال لها ما عندي حتى وحده سموها بعد الاسم. اعطيني راكي دايرة mute. كي تعطيني ال numéro انا ندير mute، نعرف وين ندير mute حبيبتي. واه 05 دقيقة. يلا عطيني. 088. كسمو؟ جمال. Elle a été transférée vers la messagerie. La personne. هذه messagerie. مازال كيكون في فرنسا. عطيتني تاع الجزائر. وعطيتك تاع الجزائر parce que تاع فرنسا انا ما عنديش، عندي غير هذا تاع الجزائر. ما عندهاش واتساب فيه؟ عنده الواتساب فيه، عنده parce que ما عنديش بزاف، واحد une semaine ملي بعث لك message في الواتساب ما طلع الفيو ما جاوبنيش. Non, c'est pas le bon numéro, ma chérie. ما جاوبش. Non, ma chérie, c'est pas le bon numéro. أنا؟ C'est pas le bon numéro, ma chérie. Non, هو هذا هو ال numéro تاعو، parce que انايا une semaine هادي ملي بعث له sur واتساب message طلع لي ما جاوبنيش. ما رجع connecté. ما راش connecté مالتك. امك وين راها؟ امك وين راها؟ كيفاه؟ ولا ما راهش. امك وين راها؟ ماما دوكا هي راهي في فرنسا، راهي في معاه؟ فرنسا. non ماشي معاه. ها معاه. ماشي معاه، هو معاود حياته وهي معاودة حياتها. وانتي امك ما عندك علاقة معاها؟ عندي علاقة معاها، نهضر معاها normal. ايوا وباباك الحقيقي وين راه؟ ما نعرفوش. امك ما خبراتكش عليه؟ لا خبرتني عليه. ايوا. ورحت حوست عليه، هو يسكن في عنابة، la famille معروفة تما. حوست عليه تلاقيت خوته تما، ما بغاوش يهضروا معايا، قالك حنا ما نعرفوش وهو ما راحش. زدت عاود حوست عليه. خليتي باباك الحقاني رحتي تحوسي على هذا، صاي هذا مش باغي يحوس عليك، صاي هذا غير رباك ما ولدكش، ça y est normal. هيا طريق السد والله. وبالسيف درتي كاع possible تاعك باش ترونجي، هو مش باغي يرونجيك. صحيح الدلتني ربي حرمها على نفسه، الظلم حرمها ربي على نفسه، هذا راه ظالمك. صحيح كلنا خطأ وخير خطأ توابون، ربي سبحانه ربي ويغفر. شو راه حاسب روحه هذا؟ حاولت قلت بلي انا غلطت، بصح ماشي كاع à ce point. ومن بعد غلطتي صحيح، parce que ما كاينش بنته، ما كاينش بنته الحقانيه، parce que الحميله خنز لمدوهم ماليه، فهمتي؟ ça y est normalement يفوتها لك، ما راش باغي يفوتها. حاطك على اسمه متبنيك؟ non non non، غير الورقة تاع التبني. ها؟ قلت لك غير الورقة تاع التبني. مالك خايف من الورث؟ وقلت لك لاباس عليه، هو معروف. بالك حاسب طامعة فيه. بالك. إيه صاي من حاسبك كاع هاد الاشياء حبيبتي، هني روحك، راجلك هو بابك، ولادك هما. نهني روحك اختي. واحد انا هارب لي بالما، قال لك انا باغي انا نحفر له في قبر، ما هو هارب لي بالفاس. تحوسي عليه، تشرشي عليه، demander في les excuses، هو ما باغيكش، هارب منك، يرنك. او c'est pas à ce point كاع الناس غلطت وكاع الناس ترونجت. انت ما خرجتيش عداريه، ما خرجتيش ماشي بالاصل. هاكي قال لك ان اكرمت اللئيمه تمردا، صاي كرمك هو، انت ما خرجتيش متمرده، عقلتي على الخير وهو راكي تحوسي عليه، هو ماش باغي، صاي يتناخ خلاص. فضت حكايته، فضت حكايته. ما تبكيش، ابكي على صحتك، ومن بعد تبكي على صحتك، ومن بعد تبكي على صحتك، ومن بعد العام تبكي على دراهمك اللي ما عندكش، ومن بعد تبكي على ولادك. سمعتيني شنو باغي نقول لك؟ بارك الله فيك. امك اللي راها فرنسا كيف ما تسلك الصوالح تحن فيك ولا والو؟ لا زعما تبعت، ما نقولش بلي، ما نكذبش نقول بلي ما ولا ما تبغيش تانستالي في فرنسا، عندها الوراقي؟ انا ما عنديش، انا les papiers تاوعي مخسرين، فهمتي؟ les papiers تاوعي هي مروكيه، فهمتي، محطوط عليها انا، donc ما عندي ni la carte d'identité تاع Alger. كون جيتي درتي l'asile، كون جيتي درتي l'asile درتي بلا ما يعايروك X في البلاد، وجيتي درتي l'asile. مع ولادك. طاحت ليش في راسي باللي راهم يعايروك X و ça joue sur la morale تاع ولادك و sur la psychologie تاع tes enfants و voilà. و ton mari راهم يعايرو parce que دا وحده X سترها. ديري les papiers تاعك، ديري لجوء انساني، هي وراجلها ولادها كاع يديروا اللجوء. صح حبيبتي؟ صحيتي، صحيتي، بارك الله فيك وسامحيني. لا لا علاش؟ صحيتي.